أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب، تجده عونا لك في النوائب. كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله، وبنبوتك يا محمد، وبولايتك يا علي يا علي يا علي. نادي عليا مظهر العجائب، تجده عونا لك في النوائب. كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله، وبنبوتك يا محمد، وبولايتك يا علي يا علي يا علي.